استوديوهات النرجس تقدم. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد. غيرك واحد لا ما نريد، علمه تعبر ايد بايد، من الله السيد تأيد. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. غير السيد ما والينا، من عوفه وبلا منطينا، تاج على الراس مخلينا. ابن محمد. ابن محمد. هاي ابن محمد. ابن محمد. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد. واحد لبس عن شعبه يدافع، اقف ابويا ونفسك راجع، زين تعرفه وهم بيسامع. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. هذا ابن الشاهر صمصامة، بالكوفة على دينه وقامة، هذا ابن المهد النقهامة. ابن محمد. ابن محمد. هاي ابن محمد. ابن محمد. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد. اي سيدنا وياه اللي يوصل على امرك نبقى احنا نقل، قائدنا وبلدم نبصب له. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. ابن محمد. يا السيد كنا احنا جنودك، فن يوصل والله حدودك، حياك الله وفوت بزودك. ابن محمد. ابن محمد. يا ابن محمد. ابن محمد. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد. يا ابو هاشم ما بطل نوحي، يا بلسم صاير الجروح، ماخذ قلبه وماخذ روحي. ابن محمد. ابن محمد. يا ابن محمد. ابن محمد. يا ترخص لك هاي وهاي، والروح شخصك وفاية، انا بحبك رافع راية. ابن محمد. يا ابن محمد. ابن محمد. يا قائد يصعب تفسيره، ما يصير وما تلوق الغيره. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد. هذا السيد. ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد، ابن محمد هذا السيد. يا ابو هاشم ما بطل نوحي، يا بلسم صاير الجروح، ماخذ قلبه وماخذ روحي. ابن محمد. ابن محمد. يا ابن محمد. ابن محمد. يا ترخص لك هاي وهاي، والروح شخصك وفاية، انا بحبك رافع راية. ابن محمد. يا ابن محمد. الهندسة الصوتية والتوزيع علي الكعبي. كلمات الشاعر الطيب عباس المالكي. أداء المنشد حسين القرعاوي وعلي الكعبي. الإخراج صفاء القرعاوي. تم التسجيل في استوديوهات النرجس للإنتاج والتوزيع الإسلامي بإدارة عباس الكناني. الإشراف العام المنشد علي الخلفاوي. موبايل 0771 79 57 594 و 771 58 72 870.